Al-Khaliq, the Creator, the one who created all that is in existence. Verily your Lord is Allah, who created the heavens and the earth in 6 periods. Then he settled himself firmly on the throne. He governs everything. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. عن سلمان الفارسي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حيي كريم يستحي إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह बयान करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला बड़ा हया वाला, बड़ा करीम और सखी है। जब बंदा उसके हुजूर अपने दोनों हाथ बुलंद करता है तो वो उनको खाली और नाकाम वापस करने से शर्माता है, यानी सिद्क़ दिल से मांगी हुई दुआ को वो रद्द नहीं करता बल्कि कबूल फरमाता है। الوقت يدعو مصلحا ومجددا فارنوا بنظر طاهر وجنان أتظن أن الله يخلف وعده أفأنت تنكر موعد الفرقان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا
آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد